حصل في القضية والفضيحة للاعب العالمي أشرف حكيمي لاعب المنتخب المغربي وباريس سان جيرمان في قضية الاغتصاب الجنسي مع فرنسية تهمته بالتحرش عليها واغتصابها في منزلها، وأشرف حكيمي نفى الموضوع. المحكمة النهارده الاستئناف الفرنسية في فرانسيسيو رفضت دعوة سقوط اللاعب وتثبت رسميا إحالته إلى محكمة جنائية بتهمة الاغتصاب التي القضية بتعود إلى فبراير 2023. هنخش في كواليس نادي الزمالك وأخبار نادي الزمالك وصدمة لجمهور نادي الزمالك. المحكمة الرياضية بتصدم الزمالك وتصدم جمهور نادي الزمالك وترفض طلب تعليق إيقاف القيد التأديبي. المحكمة الرياضية رفضت إيقاف الطلب التأديبي لنادي الزمالك، وصدمة جديدة لجمهور نادي الزمالك في انفرادة لنادي الزمالك بعد نادي الزمالك ما خد الأرض الجديدة بدل أكتوبر، أرض 6 أكتوبر. الإدارة بتعمل إيه؟ بتعلن إنهاء أزمة نادي الزمالك في فرع 6 أكتوبر، وبتبدأ العمل في المشروع الاستثماري الضخم للحل نادي الزمالك وأزماته المالية اللي موجود فيها نادي الزمالك حاليا، والزمالك بيمر مشاكل كتيرة. لاعب الزمالك سيف الدين الجزيري مستمر مع نادي الزمالك، هيجدد مع نادي الزمالك ويأكد موقفه ويحسم موقفه ويأكد استمراره مع الفريق الموسم المقبل. رسميا سيف الدين الجزيري مستمر مع نادي الزمالك. المهاجم الفلسطيني المخضرم مهاجم نادي الزمالك حصل على أفضل مهاجم في الدوري الموسم لعام 2025 عام 2026. الدباغ أفضل مهاجم في الدوري المصري خلاص رسميا. أحمد نبيل كوكا لاعب نادي الأهلي، ورسميا أحمد نبيل كوكا لاعب وسط نادي الأهلي بيجدد رسميا إلى نادي الأهلي 3 سنوات مقبلة.